شوف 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 معايا، تبارك الله والصلاة على النبي، هاد القريعات كيخرجوا. الاخوان بزاف منكم كيعانيو، صحاب الحديد الدرويش، تحية ليكم، حنا كاملين دراوش. المهم الاخوان القرعة شو كي دايرة كحلة، ما كتبان حتى شي حاجة، ما كيبان واش الماء ناقص ولا زايد، هي وديال القرعة زيت الفران. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نوريكم طريقه اللي سهلة وبسيطة تقدر انك تغسل بها غير قدام باب دارك. وشوف القرعة كي كحلة، يعني ما كتبين حتى شي حاجة من الداخل، وكيفاش غتولي فاش غنساليو الغسيل. وتابع معايا اخويا هذا الفيديو هذا وحل معايا عقلك، ودير شي j'aime، partage، شي commentaire زوين تشجيع علينا. يلا كمل الفيديو باش غادي نغسلوها. بالنسبة للاخوان produit اللي عنده produit de mer راه صالح، produit de mer كيكون عند صحاب ديال lavage. بالنسبة اللي عنده المقاطع حتى هو راه خدام، المقاطع ماشي ال28، لا ديال العكس، ديال المقاطع ديال الديور كيكون حار، كيكون مجهد بزاف، هو اللي غتنيطويي به زوين بزاف كينيطوي. المهم نتوما غتشوفوا دابا ال résultat ان شاء الله. غادي نغسل به، يعني غادي نكب واحد شوية ديال الماء تمايا، غنسد هنايا بشي ميكا وغادي نخلخض هكا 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 ونشلل. غنعاود القضية شي 4 الخطرات. وإلا كانت موسخه الاخوان ننصحكم ديروا معها حتى الحص ديال ال caillasse، يعني داك ال caillasse الرقيق، وتزيدوا المقاطع وتحكوها مزيان، يعني تخلخضوها هكا تسد وهي غتخرج ان شاء الله. المهم الدراري دابا نيت غنوريكم ال résultat. كنديروا ال caillasse هنايا، كنبداو ندوروا على هذا الشكل هذا باش داك ال caillasse كيحك لنا من الداخل، ومرة مرة نفس. شوف هاي راه بدات تتبان، ماشي هكا كانت في الاول. المهم كنعاودوا هاد المهمة حتى كتولى القرعة بيضاء. انا الاخوان ها انت، ها واش ما تحلفش عليا بانها جديدة؟ ها دابا غا قول لي دابا نتايا وراسك واش ما تحلفش عليا بانها جديدة؟ ها انت، ها انت، انا اخويا، انا اخويا، يلا دابا هادي واش ما تقولش راها جديدة؟ اللهم بارك الاخوان. هادي راه غسلتها بال concasseur لحقاش هو اللي رقيق، لحقاش دابا هادي فيها واحد بحال القضية ديال المتاهة، شي تيكب في شي. ها نتوما شتي ديك التقيبه كتكب هنا، هادي راه كتكون مفروقه على جوج. ها القريعه حتى هي، ها القريعه واش هكا كانت. ها l'acide باش غسلتهم، l'acide و caillasse. ها نتوما شو الفرق اللي كانت عليه قبيلة وشو الفرق ديال دابا. شو من الداخل كي دايرة، راه غير داك الماء ديال الروبيني هو اللي هو اللي كيكشفهم. ها نتوما دابا راه الا كبيت فيها شوية د الماء راه غادي تبان لكم. ها هو الماء، ها هو الماء، ها شوف كي تيبان لك شي قرعه كي ولا transparent. ها شوف الماء كي تيبان، ها انت فين ما دورتي راه كيبان لك الماء. يلا الدراري باش ما نسالوش شي commentaire، شي partage، و partager يستافدوا معاك الناس، partager يستافدوا معاك الناس. هادي راه غسلتها بال caillasse والمقاطع، وهادي بال concasseur لحقاش هي رقيقه. والدراري منين تغسلوا وتساليو نكبوا بعدا هاد الماء هذا، منين تغسلوا وتساليو حذاري التقابي، حذاري التقابي راه كيدخل لهم ال caillasse. حذاري التقابي، حذاري التقابي، حذاري التقابي يكونوا مسدودين، حذاري التقابي يكونوا مسدودين. يلا الدراري يلا اش كتسنى، دير متابعه للصفحه و partager لصحابك. يلا الدراري نشوفكم كملوا الفيديو.